بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ شمس الضحى. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم واحد العصير ديال الحامض كيجي غزال غزال بزاف ومنعش. وحنا دابا في الصيف غنحتاجو العواصر، يعني كنبغوا العواصر بزاف ونحيدو بهم العطش والحرارة ديال الصيف، خصوصا الحامض راه رائع. ان شاء الله غادي تجربوه وغادي تدعيو معايا. نبداو على بركه الله. المكونات عندنا هما كتشوفوهم. عندي جوج برتقالات وحامضه غسلناهم مزيان ونظفناهم. دابا غادي نحتاج القشره ديالهم ديال الفوق، القشره ديال الحامض والقشره ديال البرتقال. ديك القشره الفوقانيه لان هذيك هي النسمه ديال الحامض وديال البرتقال. عاد غادي نقطع اللب ديالهم. غادي نحيد ديك الجلده البيضاء ونحيدو العلفه. ضروري الجلده البيضاء والعلفه تحيد لان هي اللي كتمرر لينا العصير. غادي ندير اللب ديال الحامض واللب ديال البرتقال. نبداو على بركه الله. نجيبو المولينيكس ديالنا اللي غادي نطحنو فيها العصير ونبدا ننزل في المكونات ديالي. غادي ننزل الحامض هو الاول، حيدت لي ديك الجلده البيضاء وحيدت له العلفه. العلفه والجلده البيضاء لا خليتيه غير ساعتين المكانه كيمرار، اما لا حيدتيهم وخيبقى لك حتى 3 ايام كيبقى العصير زوين ومنعش. غادي نهبط المكونات كامله، اللب وديك القشره اللي حيدت ديال البرتقال وديال الحامض. انتما كتشوفوا كلشي الطريقه قدامكم باش تنجح معاك. غير تبعي الخطوات كامله وان شاء الله غادي تنجح معاك في اول مره، وتبقاي ما غتقدريش تستغني على هذا العصير، خصوصا حنا دابا في الصيف. غادي ناخذ الماء. عندي هنا ايترو ديال الماء بارد، يكون بارد من الثلاجه. الناس اللي ما كتبغيش البروده بزاف دير غير الماء عادي. غادي ناخذ كاس ديال العنبه. دائما ملي كنبغيو نطحنوا العصير ديالنا ما تكثروش الماء. الطحنه الاولى ما تكثريش فيها الماء، ديما ديري قياس كاس ونص. الا كثرتي طحني الطحنه الاولى، عاد كتزيدي الماء من بعد. احسن ما نشرو العصير ديال الزنقه. العصير ديال الزنقه راه ماشي صحي وما تتعرفوا كيف داير. احسن انسان يصوب عصير في الدار ديالو فريش وعارفوا اشنو كيصاوب. انا بعدا كنفضل العواصير ديال الدار، ما كنعجبونيش العواصير ديال الحانوت. صافي درت كاس ونص ديال العنبه اللي درت. انا دابا غادي نطحن المكونات ديالي تقريبا واحد 2 دقائق، وراه ساهل يعني حتى 6 تقدري تصوبيه في 6 دقائق 7 دقائق ها هو عصير عندك جاهز. وديريه في الثلاجه يبرد. كنتي مزروبه راه غديري ليه الثلج. مني طحنت هذيك كاس ونص ديال الماء اللي درت المكونات ديالي وطحنتهم، غنجيبو صفايه وتكون تحت منها شي زلافه، وغادي نصفيو العصير ديالنا. تناخذوا الروح ديال الحامض والبرتقال، لان ديك الجلفه البيضاء اللي كيكون فيها اللب ديال الحامض وديال البرتقال هي اللي كتمرروا مع ديما ندير بها. ها نتوما كتشوفوا هي عطاتني تقريبا شي نص لتر ديال الماء. عطاني دابا ولات عندي الروح ديال الحامض وديال البرتقال. وراه ما نقولش لكم الريحه اللي طالعه ديال الحامض راه غزال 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 بزاف. غير جربوه على ضمانتي. عاد غادي نكمل المطابق ديالي ديال الماء. الايترو ديالي ديال الماء اللي باقي عاد غادي نديرو وندير السكر. ضروري السكر لان راكم عارفين الحامض حامض. غادي ندير السكر كيبقى اختياري. الناس اللي كتحب السكر بزاف دير السكر 4 معالق 5 معالق. الناس اللي ما كتحبش السكر دير غير 2 معالق ولا معلقه. يعني السكر كيبقى اختياري. انا درت بالضبط 4 معالق بالضبط اللي درت في هذا الايترو ديال العصير، 4 المعالق. وغادي نطحن العصير ديالي. نعاود نرجعو تاني نطحنو في المولينكس. نبداو على بركه الله نعاودو نطحنو تاني مره اخرى. وها هو العصير ديالي ان شاء الله. هاني جبت لي كلاصون. وبغيتي ديري لي كلاصون ديريه، ما بغيتيش كنتيش ما مزروباش راه غديريه في الثلاجه وتخليه يبرد على خاطرو. الناس اللي زربانه راه غدير اكيد غدير لي كلاصون باش تشرب عصير بارد ومنعش، وخصوصا ديال الحامض. غادي نكبو في القرعه ديالي. ها هو درت ليه لي كلاصون حتى هو غادي يزيد يبردو. صافي تشوفوا العصير وحتى اللون ديالو ما نقولش لكم كيشهي. غادي نكبو لكم في الكيسان. شوفوا الشكل ديالو كيف داير.
كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم وتشاركوه مع اصحابكم ومعارفكم، وما تبخليش عليا بالاشتراك ودعميني في القناه باش دائما يوصلك الجديد ديالي، وبالصحه والراحه وتشربيه بالهنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.